واش الحباب، ça va عليكم؟ J'espère يكون كلشي مزيان. مرحبا بكم مع اخوكم المكناسي في هذا الفيديو هذا اللي غنديرو réaction على بعض الفيديوهات اللي كانوا طالعه على نادي ريال مدريد بعد ما خسر البارح في واحد المقابلة اللي كان جا معاه مع ليفربول. خليكم معايا في الفيديو. اول حاجة وما تنساوهاليش، دير لي واحد زر abonner، وما تنساليش اخويا واحد ال like، وما تنساليش commentaire يكون زوين بحال وجهك. وتحياتي وخليكم على الفيديو. بالنسبة للفيديو الاول هو الفيديو ديال كيليان مبابي اللي دات مدريد. صراحة انا راه البارح كيليان مبابي راه بان مقتول من الاخر. واخا انا ما بارصاوي، ولكن ما عجبنيش الحال ان كيليان مبابي لعب بديك الطريقة البارح مع مدريد. لعب تالف البيلانتي بحال تقول ضربه بجلين ديال الشاب العربي ماشي بجلين. خليني من هنينا، راك اخويا من نجوم العالم باش تقول تضيع بيلانتي بديك الطريقة اخويا، عالم اخر. انا لله ودي احمد. خليكم مع الفيديو الدراري. شوية يطيرنا هاد خونا هذا، خليوني نبكي خاطر مدريديين، خليوني نبكي مدريديين. ما بقاش فيكم الحال، عادي ماشي مشكل. شوفوا هادشي وارد في كرة القدم، ما بقاش فيكم الحال، حنايا ضاحكين مع خوتنا وصافي. الفيديو الثاني الدراري هو الفيديو ديال الباصاوي اللي منهم انا، فاش شفنا النتيجة ديال مدريد البارح هكا درنا. شوفوا تقبلوا ال sarcasme، حنا خوت وحباب، ولكن هادشي اللي عطا الله، خصنا نضحكوا مع خوتنا شوية. حبس الفيديو حبس. شوفوا الدراري ماشي مشكل، الخطا وارد، ولكن ماشي فينيسيوس فين فينيسيوس مسكين مشات للشوبيه. انا لله ود احمد. ابراهيم دياز البارح مسكين راه على كاماقه ضرب الحيران عما سيدي، فهمتي، ما لقى ما يشد معاه مع ليفربول. بالنسبة للفيديو الثالث هو الفيديو ديال كيليان مبابي. صراحة ال page اللي حطاتها الطاولة هذه خطا، والله حتى خطا، جابوه لاصق، والله حتى جابوه لاصق والله. خليكم مع الفيديو الدراري. يا امي اروان كيف هذه؟ كنحط راسي على المخدة يبانوا لي عيني، انتي راقدة هانية وانا فم فيك. كنحط راسي على المخدة. والله يتبصى غير هاد الباج هادي. كنحط راسي على المخدة. المهم خوتي خليو لي الدراري واحد زر like على هذا الفيديو هذا اللي عجبك، ما تنساليش abonner، وما تنساليش شي commentaire زوين. ولا كنتي خويا مدريدي ولا شي مدريديه ما تقلقوش، حنايا ضاحكين معاكم وماشي مشكل، هادشي راه وارد في كرة القدم. وتحياتي.